السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نديرو لا تراديكسيون غرافسات لاتر، وشفنا عاوتاني هداك لا طابل دي منيمونيك. شفنا كل اونطري كل سورتي كل ميموار شنو المنيمونيك اللي عطينا ليها. دابا في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش ندخلو هداك لا طابل دي منيمونيك، وكيفاش نديرو لا تراديكسيون غرافسات لاتر، وكيفاش نشوفو هذيك لينيسياليزاسيون كيفاش غادي نرياليزيوها. نبداو على بركة الله. هذا هو اخر حاجه كنا درنا. دونك الغرافسات عندنا هو داير على اليسار، وهنا درنا لي زيكواسيون ديالنا اللي غادي نطابيوهم سور لو لوجيسيال ستيب 7. وهنا لا طابل دي زادريس، هنا فين عندنا لي منيمونيك ولي زادريس ديالهم. مثلا دي بارتيكل تنديرو او 124.0. دونك حنا فين ندخلو لوجيسيال ديالنا ستيب 7 غادي ندخلو لا طابل دي منيمونيك باش ملي ما نبقاو نطابيو في هذيك لادريس او طان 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 غنديرو نيشان دي بارتيكل ولا اف سي جي ولا اري ولا تي 4. نبداو على بركة الله. ولا قبل ما نبداو بغيت نوضح لكم هاد الموديفيكاسيون درتها، هي هاد لينيسياليزاسيون. دونك الفيديو اللي فات، في الفيديوهات اللي فات كنت كندير لها البي اس. دونك البي اس هي بروميير سيكوريتاسيون، وكتعني هي لينيسياليزاسيون ولا الاف اس. دونك الا شفتي انيت ولا البي اس ولا الاف اس راه هما كيعنيو لينيسياليزاسيون. بحال مثلا اف اس هي فيرست باس، لو بروميير باساج. هذا غير باش نوضحو. درت لينيسياليزاسيون عطيتها منيمونيك هاد السميه، والادريس ديالها هي ام 0.0، وحولتها هنا في هاد الادريس ديال في ليكواسيون ديال اكس 1. اكس 1 ولات كتساوي لنا تي 4 زائد لينيسياليزاسيون زائد اكس 1 فوا تي 1 بار. نبداو على بركه الله. ندخلو اللوجيسيال ديالنا ستيب 7، غنديرو لا كونفيغوراسيون كيما العاده سويفون. نختارو شي سي بي يو، نختارو هاد الاولى نيت، ونديرو سويفون. لونغاج كونت يعني نديرو لادر سويفون. وهنا غادي نعطيو شي سميه ديال البروغرام، مثلا غنديرو تراديكسيون غراف لاد غرافسات لاتر، وغندير كريي. هنا طلع لي هاد لا فينيتر اللي فيها الاو بي ان بلوك دورغانيزاسيون. قلنا اول حاجه هي اللي غندخلو هاد لا طابل دي منيمونيك باش في لابيل ديال لي زادريس بلا ما نبقاو نكتبو لادريس نكتبو نيشان لا منيمونيك. غنمشيو للبروغرام هنايا فين كاين هاد السيت، وهنا عندنا منيمونيك غنديرو عليه دوبل كليك وغيطلع لينا على الطابلو فين غندخلو لا طابل ديالنا. دونك غنكبر هادشي وغادي ندخل هادشي اللي عندي في هاد الطابلو. غادي نبدا بلي زونطري، نتبعهم لي سورتي، ونتبعهم لي ترانزيسيون لي زيتاب. دونك اول اونطري عندي هي دي بارتيكل. غنمشي هنا غادي نكتب دي سي ايغريك، نكتبها ماجيسكول دي سي ايغريك، وقدامها غادي نعطيها لادريس ديالها اللي هي او 124.0 اونطري. هنا عطاها ليا بوليان. دونك بنفس الطريقه غادي ندخل هادشي اللي عندنا في الطابلو. عندنا فان كورس دروات، دونك غندير اف سي دي، غندير اونطري اوتوماتيكمون عطيني لادريس الثانيه، حيت هادو مرتبهم انا اصلا بالترتيب 1 2 3 4. دونك بنفس الطريقه نكمل لي زونطري. فوالا هنا كملت لي زونطري ديالي كاملين. دابا غادي ندوز لي سورتي. اول سورتي عندنا هي دروات، غنكتب دروات، غندير اونطري وغادي نمسح هادي وغادي نعطيها لادريس الاولى اللي هي ا 124.0. غادي ندير اونطري باش ندخل لا سورتي الثانيه اللي عندي اللي هي غوش. اوتوماتيكمون غادي نكتب غوش وغتعطيني لادريس الثانيه اللي هي نيت ا 124.0 اللي عندي في الطابلو. دابا غادي ندوز لي ترانزيسيون و لي زيتاب. دونك عندي تي 1 حتى تي 5 كتبدا من ام 10.0 حتى ل ام 10.4. تي 1 عندي فيها لادريس ام 10.0 وغادي نكمل حتى ل تي 5. فوالا كملت تي 5. ندوز لي زيتاب. عندي من اكس 1 حتى ل اكس 4 كتبدا لينا من ام 40. دونك عندي اكس 1 عندها ام 40.0، غندير اونطري وندير اكس 2 اكس 3 اكس 4. وهنا لي زادريس راه كيكمل ليا بالترتيب. دونك هادشي اللي عندي في لا طابل هنايا. بقات لي حاجه وحده هي لينيسياليزاسيون، غادي نعطيها ام 0. دونك لينيسياليزاسيون غادي نكتب init ونعطيها ام 0.0. فوالا غادي ندير انغيستري وغادي نحبس لا فيديو هنايا حتى الفيديو الجاي ونديرو كيفاش نطابيو البروغرام في لوجيسيال ستيب 7. السلام عليكم ورحمه الله.